عسلامة البنات، شحوالكم؟ كالعادة معكم وفاء. اليوم باش نعملوا مكياج هذايا، شو قاعدين تشوفوا في الجو. باش نعملوا challenge هذايا، مش مكياج راهو، ردوا بالكم. Bon، ال challenge هذايا هي عملته ماريا، ان شاء الله نطقت اسمها بالصحيح. شفت تصويره على الانستغرام ومن بعد لي دخلت على اليوتيوب، شرشيت على الفيديو ولقيته، نلقى زاده جيفري ستار ونيكي توتوريال اللي انا عملت لها subscribe لل chaîne نتاعها، تعجبني برشا. ان شاء الله قاعدة تظهر لكم التصويره. Voilà، اللي كله المكياج كله highlight، معناتها لا تستعمل foundation désolée ولا الا les fards à paupières mat جمله، كله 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 كله. باش خليكم من الفيديو نتاعها في description box ولا في صندوق الوصف اللوطه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا وان شاء الله تعملوا جو معايا كيما انا ضحكت مش normal مش normal مش normal. حاجة اخرى، شعلت ولا ما شعلتش؟ وفاء انبوبة. Non non، بالحق شعلت ولا ما شعلت؟ تشوفوا تي ولا شعلت؟ يعني vraiment فضلك vraiment عملت في جو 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 برشا. ان شاء الله يعجبكم، واذا حابين تكتشفوا keep watching. Okay، انا عملت حواجبي، عملت primer من لانكوم، وتوا باش ناخو زوز من e.l.f. highlight stick. هذوما عندهم برشا عندي، انا عنديش لون vraiment. قد ما فرحانة خرجت كل شيء، اللماع والرش والجو كله خرجته. باش نعمل عندي زوز الوان، غامق وفاتح. باش نعمل الغامق في وجهي الكل. مش مصدقة طبعا. هذا جو. وباش ناخذ الفاتح راح نحطو كل anti-cernes. با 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 با. توا باش نخلطوهم مع بعض. مش عارفة اخر حلقة كيفاش نطلع. انبوبة. Okay، حطيت ال highlight نتاع e.l.f. هدايا، فترشته في الختام نتاع الدبوزة لهنا، وباش ناخذ الفوشة ونفيكسي بها ال fond de teint نتاعي الجديدة. Oh my god. ما نعرفش، حسيت روحي ياسر غوج حمرا. باش ناخذ من بيلا highlight باش نعاود نشوف كان ça marche. نقص لي. Oh my god. لا لا، باش نخليه highlight هذا ياسر حلو. يا إلهي، ما هذا؟ إنها أنبوبة. وتوا باش ناخو من ارتيكو اللون هذايا. وباش نخدم عينيا، نجيب رعبة العين. حسيلو كله قاعد يلمع، مش قاعدة نشوف في حتى شيء، مش قاعدة نلف في حتى شيء. اوه واو، ناخذ فرشة اخرى ونبلنديو. كملت بلنديت، vraiment متأثرة، مش قادرة نشوف في روحي بالكدا. مش فاهمة هادي انا. okay تعديو المرحلة الاخرى، مش عارفة شنو باش ناخو. باش ناخو من الرمال، زعما نعمل doré، نعمل doré وباش نحطو لهنا، هي تلصق تلصق. كملت قديت عيني برمال. وتوا باش ناخو، سامحوني vraiment اعذروا يديا كيفاش مبلبصه، باش ناخو من Artico blanc، باش ناخو شوية بفوشه باش نحط في دمعة العين. ما عنديش ما الوان اقوى من هكا. واو، باش نرش عليها شوية ماء Fix Plus Make Up For Ever باش يشد لي شوية. vraiment شيء قوي ما عادش يبان. وباش ناخذ نفس اللون اللي عملناه على ال crease من Artico باش نحطو تحت العين. ونبلنديوه شوية. باش نكحل عيني من داخل مش بال noir، خاطر ال challenge هذايا كله برهج والجو انبوبة والدنيا الكل. باش نكحل من Catrice. وتو باش ناخذ ال bronzer من Gosh، وباش نعمل بيه ال contouring تاعي. يعني ال highlight جامد. الخدود باش ناخو من Lancôme، لازم vraiment حاجة قوية باش تظهر. وباش ناخو من Lavie باش ناخو بربي كلهم استعملتهم كلهم ولاو يلصفوا تحت عينينا. زيادة الخير فيها ديما. ركبت الرموش، عملت الماسكارا من Clinique، وال mascara زاده من Clinique للشوافر اللوطاني، rouge à lèvres rouge، crayon rouge اللي جا قدامي. باش ناخذ gloss من Lancôme، حسيلو الغوج ظهر موف. Voilà كملت الروج، اما نحب نزيد حاجة بركة. عندي شوية رش هكا، حبيت باش ناخذ شوية رش. كملت فمي، غطيت الغوج الكل. باش ناخذ من Make Up For Ever Fix Plus باش نغطي فمي، باش يزيد يعطي look اخر look اخر للمكياج هذا. Mais vraiment الرش قاعد داخل الفم، داخل كوني رش. سامحوني كي ضحكت برشا ولا عيطت برشا، حتى vraiment سبحان الله، vraiment قداش يتبدل العبد بالمكياج. خلقة الرحمن خير منظري. الراس السنة عندي قاعدة ناكل فيه. حاسيلو vraiment عملت جو في ال challenge هذايا. يا ريت ال youtubeurs التوانسة يعملوا ويجربوا ويذكروني باش يعملوا برشا جو، برشا ضحك، vraiment برشا ضحك، خاصة الجماعة اللي ما يحبوش ال highlighter. جملة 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 ال highlight، désolé، جملة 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 باش يشيخوا عليه برشا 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 برشا. ان شاء الله عجبكم الفيديو هذا، ما نطولش عليكم، ما تنساوش تعملوا subscribe لل chaîne نتاعي. بوسكم بوسه كبيرة برشا، ونقول لكم bye bye، نشوفكم في فيديو اخر ولا challenge اخر. حاجة اخرى نسيت باش نقول لكم، ان شاء الله رمضانكم مبروك. Gros bisous. Au revoir.